Nous sommes le السلام عليكم ورحمة الله. بونجور لي زامي. آخر المستجدات اللي حصلت هذا النهار هذا، وهو ما تسميه بعض الصحافة لو سوتيان ديال لو بارلمون اوروبيان للحراك ديال الجزائر. فهذه اللي كتشوفوها قدامكم هي ماري أغينا، اللي هي سيت اون ديبيتي اوروبيان et en même temps c'est membre d'une partie socialiste belge. في الكونت فيسبوك ديالها نشرت واحد المقال اللي كتهضر فيه على الحراك في الجزائر، ولو سوتيان اللي هي اكسبريمي سون سوتيان الحراك ديال لو 32e فوندردي دو مانيفيستاسيون ان الجيري. هاد لو سوتيان كان بالضبط باش ما نطولش عليكم ونخليكم تسمعوا الفيديو. هاد لو سوتيان كان بالضبط من ناحية حقوق الإنسان وحرية التعبير والديمقراطية. هذه هما الأسلحة باش كتدخل أي قوة أجنبية في دولة ضعيفة. الناس في الحراك، في بعض الناس في الجزائر فرحانين بهذا لو سوتيان هذا. الغريب في الامر ان البرلمان الاوروبي كيبعد على الجزائر بالاف الكيلومترات ووصلهم الصوت ديال الشعب الجزائري، في حين ان البرلمان الجزائري كيديروا لي مانيفيستاسيون قدام الباب، والبرلمان الجزائري ما سمعش الجزائريين. انا بالنسبه لي هذا لو سوتيان هذا يفو فيغ ايبيغ اتونسيون، لانه سيت يعني واحد السلاح ذو حدين. واش ممكن نسموه سوتيان، او يمكن نسموه يعني بوادر ديال التدخل ديال الايادي الخارجيه في مصير الجزائر. اتمنى أن يكون فقط يعني ان سوتيان با بلوس، يعني باش العصابة المتمثلة في البيدوفيل اللي تصالح أنها تبدا تخلع، لأن ملي تكلم واحد الشخصية بحال ماريا غينا اللي هي سين ديبيتي اوروبيان على الحراك في البرلمان الاوروبي، هذا يجعل البيدوفيل اللي يتصالحوا وهذوك الكمشة تاع الجنرالات اللي معاه يخافوا. لكن اتمنى ان لا تكون بداية سوء على الدولة الجزائرية، لان علاش انا درت لكم هذا الفيديو اورجونس، لانني انا كنكره هذه الكلمه ديال حقوق الانسان، كنكره هذه الكلمه ديال حريه التعبير، كنكره هذه الكلمه ديال الديمقراطيه ملي كتجي من الدول الغربيه وتفرض على الدول الفقيره. لانها الا كتذكروا معايا بهاد ثلاثه الكلمات باش تريبت العراق، بهاد ثلاثه الكلمات باش تريبت سوريا، بهاد ثلاثه الكلمات باش تريبت افغانستان، وزيد وهاد ثلاثه الكلمات باش تريبت مؤخرا ليبيا. اذا هنا شي كنقول لكم، انا نخليكم تسمعوا الفيديو، واتمنى فقط انا كنتمنى فقط من قلبي انه يكون فعلا ان سوتيان للشباب الجزائري، يكون ان سوتيان للحراك الجزائري، بانهم يديروا انتخابات ديمقراطيه لبناء الجمهوريه مدنيه. يكون فقط هذا السوتيان هذا يعني يعني بنية حسنة، ما يكونش بنية سيئة. لأن ملي كتدق على ما يسمى بحقوق الإنسان ومحتجزين وهذوك المعتقلين ديال الرأي، أنها كطالب بأن الجزائر تطلق سراح كاع المعتقلين ديال الرأي، أنا بالنسبة لي هذا خطير جدا. إذا خوتي خواتاتي نخليكم تسمعوا، وأتمنى لكم يوم سعيد، وإلى فيديو قادم إن شاء الله. 27 septembre aujourd'hui, et c'est la 32e manifestation organisée en Algérie contre le régime algérien actuel. Alors aujourd'hui, les manifestants, ce sont des hommes
hommes, des femmes, des jeunes, des moins jeunes, qui demandent la démocratie en Algérie. Nous les soutenons ici au Parlement européen en organisant une audition avec un certain nombre d'acteurs de la révolution actuelle en Algérie, qui demandent effectivement que, bien sûr, des élections soient organisées, mais pas sous le modèle actuel, pas sous le régime actuel, pas avec les règles du régime actuel. Ils demandent qu'il y ait des changements au niveau de la Constitution, qu'il y ait un pluralisme politique, qu'il y ait une liberté d'expression et d'association, ce qui n'est pas le cas aujourd'hui en Algérie. Plus de 83 personnes sont arrêtées arbitrairement depuis ces manifestations. Nous plaidons pour que toutes les arrestations politiques, tous les prisonniers politiques soient libérés pour qu'il puisse vraiment y avoir, je dirais, un vrai débat démocratique en Algérie. Nous les soutenons ici au Parlement européen, nous continuerons à suivre la situation en Algérie.